بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. كريم السجايا به العرش بارك، فعيد سعيد ويوم مبارك. سلام عليكم بعيد السلام، أطل علينا كريم الكرام، إمام وريث لخير إمام، وفرع زكي لأزكى الأنام، علي أضئ للزمان منارك. فعيد سعيد ويوم مبارك. رأته البتول كوجه محمد تلت، قل أعوذ بقلب تورد، فقالت وكل مع الأم ردد. صلاة الإله على الطهر أحمد شبيه الرسول، انتظرنا نهارك. به الحاء حسن لرب الجمال، وذا السين سفر لذات الكمال، كذا النون نهر جرى بالنوال، فاسم تجلى به ذو الجلال. جناح الملاك به قد تبارك، سناه شعاع بدا قبل آدم، وهذا الوجود لديه كخاتم، غدا باب علم وللفضل عالم، فكيف يقاس سخاه بحاتم. ويا ويل سيف أتاه وعارك، ليالي الصيام زهت في الليالي، بلؤلؤ قدس وفريد الخصال، هو التين قال إله المعالي، وكفل كفيل بكل موالي، إمامي أنلنا هناك جوارك. بعطر شذاه قصيدي تمسك، فذا خير عبد لربي تنسك، لتنجو به يا محب تمسك، فإن الجحيم به لن تمسك. شفيعي تدارك، فؤادي تدارك، بعثنا القلوب كسرب الحمام، لتلثم عنا تراب المقام، وتنثر فيه دموع الهيام، وتدعو لديه بمسك الختام، وقلبي ببشر مع الكل شاء. حسن حسن حياك يا سيد انت بصفاتك، حسن وارث علوم النبي ومن والدينك، حسن نبضات قلبي إلك باسمك نبضهن، حسن ميلادك أجمل فرح، شعشع علينا ورد ورد من فاطمة ومن علي، هالليلة غصنك وريس، سوينا محفل إلك، طشينا ياسو
وريس سماك الله بحكمته انت الامام انت الامام الحسن. اللهم صل على محمد وآل وجود وجود وحق عباس وشفوفه وجود الله اختارك تنور وجود يمن إحسان وكرامة وجود شهد للإنس والجن سوي وزارة وزارة فرح ميلاد عم الكل وزارة ليشدهن يا لب المحفل وزارة كل من يفرحن غفرا وزارة وكل ذنب مساح بيد الزكية من شهر رمضان بخمسطعش من علينا من الله تنزلت والله منا الما يفرح تراه موش منا مو من عدنا ولا محسوب من الراء فضية وحيها يطير سلم لي على طيبة وحيها وقف على بيت النبوة وحيها الفاطم روح هنيها وحيها هالليلة مولد ابن الشفية شهد شهد يا الحسنك وبفضلك كل من شهد إمامي وبوصفك القرآن شهد اسمك يا ابو محمد احلى من الشهاد شعدد فيك يا صبط خير البرية وصفا يا ابو محمد يا حير العقل وصفة نور بجبهتك البدر وصفة من الطبيب لا تاخذ الوصفة توجه بالدعاء لابن حامل حمية وديت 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 الفاطم أحلى تهنئة هاليوم وديت لكم يم الحسن مولاتي وديت قلبي لزيارة لكم متلهب وديت أتمنى للبقيع والروضة الضوية ودنا ودنا يا زاير أبو محمد وياك والله ودنا يا المجتبى له بالقلب ودنا نتمنيت بجوار عيش ودنا كريم البيت الحسن وابن الزكية صل على محمد وآلي اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على العبد المؤيد والرسول المسدد حبيب إله العالمين محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على يعسو بالدين أمير المؤمنين، أبا الحسنين الضارب بالسيفين، الطاعن بالرمحين، زوج البتول خين نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولما أراد الله تعالى بحكمته وقدرته أن يهب الإمام المجتبى عليه السلام إلى أبويه الطاهرين الإمام علي ومولاتنا فاطمة الزهراء عليها السلام، بعث ملكا بشربة من تحت العرش سقاها إمامنا أمير المؤمنين عليه السلام، ومنها حملت به الزهراء عليها السلام، ولما بلغ حملها بصبط النبي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أربع شهور بعث الله ملكا وكتب على عضده الأيمن، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. يا مستمعين النظام صلوا على البدر التمام محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. واستمر حمل مولاتنا الزهراء بإمامنا المجتبى عليه السلام، وهي لا تجد ألما ولا وجعا، بل تجد السعة والراحة. ولما بلغت المدة التي أرادها الله تعالى، وكانت ليلة النصف من شهر رمضان، حفت الملائكة ببيت أمير المؤمنين، وتزينت السماوات والجنان ابتهاجا واستقبالا لابن النبي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبينما سيدتنا كذلك لا تحس بألم ولا وجع، إذ وضعت بالإمام طاهرا مطهرا أفضل يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. للمجتبى الليلة غنينا، للمجتبى الليلة غن، للمجتبى الليلة غنينا، للمجتبى الليلة غن، النازل من البار تقديس، جودك يا غالي بمن نقيس، هالليلة حامل كل طفل جيسة، هالليلة حامل كل طفل جيسة، تمليها خيرتك يا والينا، للمجتبى الليلة غن. يا ابن النبي رب نعم عليكم، وانعم على كل من يواليكم، صحن عطونه الله يعطيكم، صحن عطونه الله يعطيكم، لولا الحسن هاليوم ما جينا، للمجتبى الليلة غن. لجل الحسن تعطينا هالوادم، وتقبل الله تقول للصايم، لما انتهني هالمسا فاطم، لما انتهني هالمسا فاطم، لا شك يقبل العمل بارينا، للمجتبى الليلة غن.
جينا وإيدينا بفرحة مرفوعة ومن القلب كل شينا منزوعة يا المجتبى كل دعوة مسموعة يا المجتبى كل دعوة مسموعة والمكة دعوتنا يودينا للمجتبى الليلة تغن في مولدك يا الحسن دعوانا باسمك نرفعه لله مولانا نوصل ضريحك هذا رجوانا نوصل ضريحك هذا رجوانا باكر نعيد يما هادينا للمجتبى الليلة تغن اي نتوسل احنا بامك الزهرة برض المدينة نوصل الحاضرة ويزور ويانا الذي هاجرة ويزور ويانا الذي هاجرة طول علينا وننتخي جينا للمجتبى الليلة تغن للمجتبى ليلة تغنينا يقولون هالسنة غير وابواب الرحمة بالخيرات مفتوحة لكن فيها ناس لليوم جروحة تسيل وكل من عجز بيميني يلملم جروحة مولاي كل عام وعام ونجيك ونوقف على الباب كل من بالعتب يبكي ويحاكي بروحه انت الكريم انت الكريم اللي من دق باب ما خاب والشارتك صارت علم كالبيرق تلوحه مولاي يعني يا سيدي أنا استحب جهلي واعتب عليك بس يعني منه لذا ما بالشدة جيك وأعتنيك وانت تدرج روح البيش كثر مفتوحة مولاي متعلق بكسائك والحاجة متعسرة اليوم العيد وقلبي ممتلي حسرة أنا اللي خاطري مكسور وانت لتعلم بكسرة وبكل آمالي وهمتي مولاي جيتك جيتك وحبال الأمل بسجين الألم مذبوحة قلبي ضعيف ما يحمل صبر أكثر مثل الريش بسرعة يطير ويتأثر كل ما سمعت بحاجة مقضية أفرح قوة وتباشر وأقول إن الفرج قرب لكن كل ما قرب تأخر يا ابن الزهرة ويا أخو زينب هاك خذ قلبي المجروح افتح كفك سيدي وهاك خذ قلبي المجروح ما أقدر أداوي ولاني قادر أتصبر بالهون مولاي وانت تشيله ترى كلش ذايب ما بقت بيروح هالسنة عاد القلب واهبك روح مولاي عبدك وملك اليمين يا ابو القاسم حلاوة ما ابي ولا سمسم وبسكوت ابي نظرة ابي رحمة ابي كذبة حتى لو بعد هالموت ابي في الجنة وياك بس المقعد وصل على محمد وآل محمد الثانية والثالثة اللهم صل على اللهم صل على محمد يقول
جينا نقرقع ذباب الزغرة تعطينا مرادنا والقلب الجبرة ونسوي هالحفلة والمولد نقرأ ما ترد الزهرة اللي ينخاها الليلة هذه فرحه قرقعان بيها انولد سيد الشبان انهن الزهرة بتعالي الشان كيستنا يلا ترسوها كيستنا يلا كيستنا يلا ترسوها كيستنا يلا جينا نقرقع دباب الزهرة تعطينا مرادنا والقلب الجبرة ونسوي هالحفلة والمولود نقرأ ما ترد الزهرة لينخاها ما ترد الزهرة ما ترد الزهرة لينخاها ما ترد الزهرة يا الحسن ميلادك يوم العيد كل من مبتهج فرحان وسعيد لجلك يا ابو محمد يا اجمل وليد وشموع المولد ضوينا وشموع المولد وشموع المولد ضوينا وشموع المولد جينا هالليل نهني الاطياب كلنا خطاركم وقفنا على الباب زفينا التهاني وشاركنا الأحباب ونهني الهادي والكارر ونهني الهادي والكار جينا على العادة نقرأ المولد كل سنة بهالليلة علينا يعود ميلاد إمامي راعي الجود مولود بالنص من رامضة مولوده بالنص من رام يا هلا بمولد صبط الرسول بهالحفل جينا نبارك للبتول والمحب من قلبه ينشد ويقول خطارك احنا هالليلة خطارك احنا خطارك احنا هالليلة يل عندك حاجة عنا الكريم البيت ونخوقول للمجتبى تعنيت إلك يا ابو محمد شفي مديت ننخاك وحاشا ما تريدنا ننخاك وحاشا ننخاك وحاشا ما تردنا على حب الحسن سمعوني يا أنصار على حب الحسن سمعوني يا أنصار أنا بنقل لكم هالليلة إبشارة إذا عندك مريض وأهل محتار إذا عندك غريب إذا عندك فقير ودمع يتجارة إذا قلبك من الهم طفت نار روح السيد من توصل الدار كريم وما ترد محرومة زوارة وإذا من القبر شعت لك انوار صلي على النبي صارت إليك شارة هلا يا صبط الأمين يا معزل مؤمنين يا معز المؤمنين بيك نور الله سطع
والدعاء يما ارتفع يلي تشفيك الوجاع بيك مرفوع الجبين يا معز المؤمنين سيدي وساد الجنان وانت للجنة الضمان بالحشر تنطي الضمان شف يجفي شف الخاسرين يا معز المؤمنين انت يلكلك شرف انت يلكلك شرف بيك جود الله انعرف والحسن بيك انوصف يا إمام العالمين سيدي وساد الجنان وانت للجنة الضمان بالحشر تنطي الضمان يجفي جف الخاسرين انت يلكلك شرف بيك جود الله انعرف والحسن بيك انوصف يا إمام العالمين كانت بدارك مضيف للفقير للشريف بس يتيهها الكفيف هي ملجأ السائلين يا أبو القلب الرحيم على كل سائل حليم بالكرم أعظم كريم ما عتق رغم السنين لو على بابك إجاك معتني وبوجهه ونخاك بكل حيا رايد قراك بايعك ماي الجبين يا معزل مؤمنين إلى جودك ينبري والغنى بينقري لا يبيع وتشتري وانت لا نعم المعين يا معز المؤمنين صلوات اللهم صل على الله فرحة فرحة على وجه مرسومة فرحة فرحة الحسن هل يوم الحسن هل إيه المسى دنيانا بالفرح بليانا المسى دنيانا بالفرح مليانا والخبر يا شيعة الحسن هل جانا الحسن إيه هل تشعشع نوره ضوع المعمورة واصبحت تتلالى بالفرح مسرورة بالفرح إيه أبهى مولود الوجود سجد لعتابه زغرة مهيوب والأملاك تجلى تهابه أبهى مولود الوجود سجد لعتابه زغرة مهيوب والأملاك تجلى تهابه عالي عالي عالسماء ونجومه فرحة فرحة هالمسا هو يوم كنا مصحف نازل بالفضل متكامل نفرح بميلاده الحسن يستاهل الحسن إيه الحسن إيه للنبي ريحانه
شايله بحضانه قبل على جبينه والنفس فرحانه والنفس كنا مصحف نازل بالفضل متكامل نفرح بميلاده الحسن يستاهل الحسن للنبي ريحانه شايله بحضانه قبل على جبينه والنفس فرحانه والنفس شمة والهان والدموع فرح تتلاله صوت الأملاك هلاهل غدا يتعاله شمة والهان والدموع فرح تتلاله صوت الأملاك هلاهل غدا يتعاله أهلا أهلا يا أمير الحومة فرحة فرحة الحسن هل الحسن هل احتار بوصافه كان عسل بشفافه من جمال عيونه حب كل من شافه حب كل من الهادي قال للحيدر سمي ابنك شبر الاسم يتشابه لكن ابنك اكبر لكن احتاره وبأوصافه كان عسل بشفافه من جمال عيونه حب كل من شافه حب كل الهادي قال للحيدر سمي ابنك شبر الاسم يتشابه لكن ابنك اكبر لكن الحسن آية الله العظيم مجانه الحسن سر الأسرار الصعب تبيانه يشفي يشفي كل نفس ملجومة فرحة فرحة الحسن هاليوم فرحة فرحة الحسن آية الله الكبرى هذا ابن الزغرة آية الله الكبرى هذا ابن الزغرة بساعة البيها شراق قربت للقمرة تقربت من ضوات تدنه ودها تأخذ منه تعجبت بنوارة وجهه جن لجنة وجهه جن الورد صاح يا مولاي أريد شتمه ربي أرجوك تمنيت أقبل جدمه الورد صاح يا مولاي أريد شتمه ربي أرجوك تمنيت أقبل جدمه عشقي عشقي والقلب لا تلومه فرحة فرحة الحسن الملائك داره بالحسن واحتاره من جلالة قدره دائرة عليه صاره دائرة للنبي هنونه حيدري قبلونه بارك يقلوله والورد يهدونه والورد وللزكيه الاملاك اجت تتبارك هاي الافراح مع الآل تريد تشارك مثل مثل ما حصل فيكم فرحه فرحه الحسن الشيعه بميلاده فرحه باعياده بالمحافل سهره تهني كل الساده تهني كل بهالحفل مجتمعه تهني ام البضعه كل من بايدينا لو ورد لو شمعه لو ورد اغلى مولود والارواح الى انفديها اسمه لو مر صلوات نعليها صلوا صلوا على حسن ورسومه فرحه فرحه الحسن هل يوم الحسن هل يوم لما تفرع لؤلؤ الرحمن
من آية البحرين يلتقيان، صلت على الهادي ملائكة السماء واستبشر القرآن بالقرآن. فاليوم أحمد ضم هيبة أحمد، وعلي أشرق في علي الثاني، والبضعة الزهراء تزهر مرة أخرى بمولد أول الأغصان. حسن ويا لله من حسن به فينا تجلى خالق الإحسان. رمضان شهر الله شع بقلبه، أعظم بسر القلب من رمضان. ما بين كفيه سحابات النجاة تسعى فتحيينا مدى الأزمان. حسبي إذا مر في ثغري هفا قلبي وطيبت الحروب لساني. شهدت علي الكائنات بحبه، ولقد كفاني في الشهود اثنان. شعري وشعري فالبياض كساهما، وأنا بحب العاشقين أعاني. ألقوا القميص على فؤادي وارفعوا صلواتكم لأراه وهو يراني. الصحابة عنا والدار الكرم والجود، مسرورين راحوا شايلين ورود. صاحوا يا علي عالخير بالمولود، عيدنا اليوم بميلاد أبو ذر الغفاري. قال يا سلمان اليوم أنا سعيد ومن صدق فرحان، أحس بهالولادة معيد الأكوان. وتنادي مبارك يا حيدة بشهر الطاعة، يشبع كل فقير وما يظل جوعان. شهر الخير نعمة وصار شهر الكرم والإحسان، لأن الحسن راعي الجود. ميلاد بشهر رمضان، رمضان تربع لطباع يا من حب ملكني، يا من حب ملكني ومسكن قلبي أفضل الصلاة.